واحد اثنين ثلاثة. حزبي زمانهم خبيث. هلا تقطع زمانهم خبيث. يا ابوي وش ذا؟ ما وش ذا؟ وش ذا؟ هذا خطير، ما تعرفهم خطير؟ اجلس، هذا خطير اللي يقول لكم. دف احمد دف. دحين عين الواحد كيف يقول يعني وش ذا؟ ها؟ وش ذا؟ هذا وش ذا؟ هذا خطير. هذا اللي انت تبحين سوى تهر على امك. يا ولد عين الناس معاهم خطير الان يجي ينابلك. حتى تتحلم بحلم، تتحلمون بحلم، هذا ناس تمنونه، ها هذا ب10 اللي بيعلوم 15، واحنا بننبل بلاش، بلاش هذه نعمة، ومعنا اللي هي هذه السنة، هذا خريف، موسم الخريف في الجيزة، وفي أم قرى وأم مدن، الحمد لله نعمة، ما عليك إلا تغذية، والله ينادون عليك من هذا، يقول لك تعال أجيب لك، نعمة، كان زمان كنت مشغول فيه وتعبون، اليوم أنت تشقى فيه وتتعب، هذا الحين من الصباح ترى. انا وام عجوز من الصباح ندور وراء عذق عذق حتى ترجع معنا هاينا، وترى هذا فاضل عين اللي تقول سبع، هيا هذا يريدك تاخذ على خط طبش ب20، هذا ما هو غش، هيا ما هو شيء يجي لك، هذا يلا تهب مسفى زيد لي ولا شوي تشوض عين، هذا النعمه من الذهب، والحمد لله، واللي ينادي عليك ينادي، واللي يقول لك تعال تعال، والله هذه السنه ربنا غمسها بممطر الحمد لله وعد الله. الأرصاد عاد هلا تقول استعدوا وانتبهوا من المودية وانتبهوا من أمسيل ما يجي ومن مطر ما يجي وعد الخير اللي ما يجي، هذه السنة نعمة في المملكة الله اللي يتمها علينا والحمد لله، والله لا تتمنونها منا ما يقولها، فالحمد لله يا أبو كان القضير، وإن شاء الله بإذن الله إنه يوصلك حتى عنده، وفي حيسية نحط هذه السمن وهذا عليها السكر والدنيا ويقضي معهم عاد تسمع منها. الحمد لله هو صح تعب، لكن يقول لك مش بفلوس، يعني يقول لك شو بتعب ما يشغل تعب، دحين عينه لا هذا دحين قص قصر يبعد ابو هذه الجلبه بالمره، وانا اغني له كله عذق صغير كله ترجع هكذا، ويرجعون يخبطونه، وبعد ما يخبطونه يذرنه بعد منهم، وبعد ما يذرنه يجون بهم يطحنونه، وبعد ما يطحنونه يعدونه، وقاموا الحين حطوا حليب وحطوا الدنيا وحطوا في حاسيه ولا مرساه وتعب علي حوت والله ما عاد تشبع. المهم ان شاء الله بالصحه والعافيه، وان شاء الله ربي يصبر علينا عليه، وهذا الخبير اعرفه تماما واعرف الجيل الجديد اللي ما يعرف، اليوم ما يعرف مني وما يعرف حتى لو قلت له هبله ما يعرف يقطفه ولا يعرف، الحمد لله هذا تعلم هذا حق ابوك واجدادك وحق ابائك واجدادك القدامى، لا تنسى هذا عيشتنا كان على هذا وعلى هذا، اليوم الدنيا الحمد لله نعمه بكل شيء.